عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ صحة لاباس؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير ان شاء الله وصحة جيده. بسم الله على بركة الله، نبداو اليوم ان شاء الله حصة جديده. اليوم غنبداو واحد الزواقه دايرة ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. بسم الله على بركة الله، غنبداو اليوم على بركة الله. غنبداو السبوله. هي كاينه جوج الانواع، كاينه الحجم، كاينه اللي فيها 5 الغرزات وكاينه ديال 3 الغرزات. غنبدا معكم دابا ديال 3 الغرزات، و déjà راني خدمت واحد طريف ديال 5 الغرزات حتى هما. غادي نلوح جوج فيديوهات اليوم ان شاء الله، فيديو واحد ان شاء الله. بسم الله على بركة الله، نبداو. كنبداو نخدمو la base ديالنا ديال 3 الغرزات. بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نطلعوا la base ديالنا كما العاده. هانتوما البنات، نخدمو على اليمين، عاود نخدمو على الشمال، عاود نرجعو لليمين نخدمو، وكنحسبو. هنا كنحتاجو غير 3 الغرزات. هانتوما البنات، واحد جوج ثلاثة، حنا كملنا 3 الغرزات ديالنا. غنشدو في اليمين، عاود غنشدو في الثوب الفوقاني. هانتوما البنات، بحال هكا. ملي شدينا في الثوب عاود غنشدو في هذيك الغرزه الاخرى. نشدو عاود نرجعو للثوب. كنشدو في الثوب كنهبطو نخدمو 3 الغرزات ديالنا، واحد جوج ثلاثة، وكنشدو عاود في الثوب. كنشدو في الثوب كنطلعو نخدمو عاديين 3 الغرزات ديالنا ونحسبو. انا نوريكم واحد الطريقة ديال الحساب البنات تجيكم ساهله. هانتوما البنات، شدو عاود الفوق، هانتوما البنات. نخدمو الغريزات ديالنا وكنحسبو، ما نضيعوش 3 الغريزات ديالنا. نشدو عاود في الثوب ونهبطو، واحد جوج ثلاثة، ونشدو في الثوب. البنات نسيت ما قلت لكمش، هذه كتخدم بجوج الوان، تقدروا تخدموها ب3 الوان ولا اكثر ماشي مشكل، ولكن بجوج الوان كتعطي زوين، كتعطي واحد الديكور زوين. هانتوما البنات باش نبداو نحسبو، كنحسبو هكا، هذه غرزه وحده جوج ثلاثة، هنا عاوتاني كاينه واحد جوج. دابا غنزيد واحد، نطلعو نهبطو عاوتاني ونحسبو. هانتوما البنات، واحد جوج ثلاثة الغرزات ديالنا حنا خدمناهم بحال هكا. وغادي نهبطو فحالنا. ملي غادي نهبطو نخدمو ثلاثة ديالنا، ما غنشدوش في الثوب، غنخشيو الخيط تحت الثوب. المسافة اللي عندنا ديال العرض ديال هاد الغريزات، مثلا عندنا 5 الغريزات، غنشدو الحساب د 5 الغرزات ونخرجوا الخيط من تحت الثوب اللي غنخدمو عليه بحال هكا، هو مدفون ما باينش. ودابا غنبداو باللون الاخر، اللون الثاني. نشدو في الثوب فوق داك الخيط اللي دفنا، بسم الله، وغادي نخدمو واحد ونوثقو بالصبع ديالنا، نخدمو الغرزه الثانية، والثالثة. غنشدو في الثوب ونحسبو ونخدمو الغرزه ديالنا هذه وحده، ونوثقو بالصبع ديالنا، وما غنخدموش الثانية، نخليو الثوب بحال هكا الفوق، بحال اللي موالفين كنردوه بحال هكا الفوق بحال هكا، ما باش يبان لكم. وغادي نجيو هنا غادي نحسبو 1 2 3 4، غادي نخشيو البرا من هنا. نتمنى الرؤية تكون واضحة باش تبان لكم البنات. انا قربت الكاميرا. ملي غنخشيو البرا من هنا غنخرجوها direct من الفوق نيشان، شتي فوق منا نيشان، ونخليو هذا الخيط بحال هكا، بحال اللي درنا تحت الابره، تخرج البرا فوق الخيط بحال هكا. هانتوما البنات وما نزيرش ندي يدي لهاد الجهة، وغادي نجي في هاد الوسطانيه نخشي البرا هنا. نتمنى تكون الرؤية واضحة البنات. انا هزيت هاد الخويط دابا باش نتوما تجيكم ساهله، انا هزيت هاد الخويط وغنجي لهاد الغرزه الوسطانيه. شوفوا البنات شتي بحال اللي درت واحد ال X وخرجت البرا بيناتهم، ونخدم غرزه ديالي نوثقها بالصبع ديالي ونهبط الغرزه الثالثة. ساهله البنات، ها نتوما انا نتقل يدي باش تجيكم الخدمة ساهله. دابا نشد في الثوب ان شاء الله على بركة الله. نهز الثوب ديالي ونهز نخدم فوق داك الخيط اللي مدفون عندي، ونخدم 1 2 3. هانتوما البنات شدوا الثوب وغادي نهبط فحالي وانا كنحسب، نخدم وحده عاوتاني وما نخدمش الثانية، نخلي الخيط بحال هكا الفوق بحال هكا، وغادي نجي نخلي واحد الغرزه هي مخدومة. نتمنى تكون الرؤية واضحة البنات. ونمشي عاوتاني ونخرجها من الجهة الاخرى، نخلي عاوتاني وحده ونخرجها من هاد الجهة. دابا انا نخلي وحده الفوق وحده لتحت بيناتهم بحال هكا. شوفوا البنات غندي يدي لهاد الجهة ونجي تحت هاد الخيط هذا، نحاول ما نزيروش، نجي تحت هاد الخيط ونهز ديك الغرزه الوسطانيه ونخدمها. عاود نخدم التحتانيه. شوفوا البنات، وملي نكون غادا كنخدم بحال هكا اللون الاخر كنحسب شحال من غرزه عندي هنايا، 1 2 3 4. هنا عاوتاني في الصفر غنخدم 3 الغرزات، اذا 4 الخيوط هما اللي غيكونوا شادين في هذا اللون الاخر. غادي نطلع عاوتاني نخدم 1 2 3 ونشد في الثوب. بحال هكا، وغادي نخدم واحد الغرزه ديالي بحال هكا، وندير عاوتاني الخيط بحال اللي وريتكم. وغادي نجي لهنا، خدمت دابا عندي خيط جوج، عاود هنايا تحت منه وانا غادا كنخدم، عاود نخرج من الجهة الاخرى، نفوت ديك الغرزه بحال اللي كنفوتها لتحت نفوتها لفوق بحال هكا، ما نزيرش، نخلي الخيط مرخوف بحال هكا. هانتوما البنات، وغادي نجي لهنا نهز هذا الخيط هذا بحال هكا، هانتوما البنات اللي كيبان لكم، ونهز هذيك الغرزه ونهز الخيط الاخر ونخدم الغرزه ديالي تحت منه بحال هكا. هما ثلاثة الغرزات ديالي رجعوا ليا. عاود نشد في الثوب، نتمنى تكون الرؤية واضحة البنات، ونحسب واحد جوج ثلاثة، ونشد في الثوب وغادي نخدم غرزه وحده بحال هكا، وغادي نرجع عاوتاني لنفس البلاصة، ماشي فين خشيت الخيط اللي حداه، الغرزه اللي حداها هي هنايا كتسمى هي الاخرانية في ديك اللون الصومو، ونخرج عاوتاني وحده من الفوق بحال هكا بحال هكا ياك. نخلي الخيط مرخوف شوية، وغنجي هنا ونهز الخيط، نهز الغرزه ونهز الخيط الاخر، والخيط اللي في يديا هما ثلاثة كنضرب فيهم واحد الغرزه، وكنخدم هنايا غرزه ديالي. دابا او بدا كيبان لكم الحساب واضح. دابا ملي كتحسبي هنا 4 الخيوط ديال السبوله، اذا راه عندك هنايا 4 طلعتي وهبطتي 4 المرات، صافي كتحبسي هذا اللون كتدفنيه. هانتوما الا لاحظتيو البنات العبار اللي شديت هو هذاك خرج ليا، كندفنوا هذا اللون هذا الصفر عاود على القياس ديال 4 الغرزات بحال هكا، وكنخليو هذيك الخيط الصفر وكنهزو عاود الصومو، كنهزو عاود الصومو، كنخدمو غرزه، نطلعو نحسبو واحد جوج ثلاثة، لا يا ربي، واحد جوج ثلاثة، سمحوا لي، وغنشد في الثوب ونهبط نخدم غرزه ديالي. تبعوا معايا البنات. دابا عاوتاني غنمشي لبين الصفر والصومو، غنخلي عاود الغرزه ملي نشوف ديك السبوله فين واقف الخيط اللي حداه، عاود نهز ونخرج من الفوق. هانتوما البنات شفتيو، عاود نهز دوك ثلاثة الخيوط بثلاثة بهم بحال هكا، ونخدم الغرزه ديالي الوسطانيه. دابا انا بديت كنغطي، تنخدم السبوله بالصومو الا لاحظتيو. هانتوما البنات دابا غنبدا نعمر الصومو عاود. نتمنى تكون الرؤية واضحة، راه سهلة البنات، خصكم غير ديروا بالكم مع الحساب باش ما تغلطوش. الله يوفقكم، الله يسهل عليكم. هانتوما البنات عاود ملي غنهبط نخدم غرزه ديالي عادية، الغرزه الوسطانيه، غادي نمشي عاوتاني حتى داك الصومو اللي درت ها هو، هو كيبان فين ركبتو شتي هنا. دابا غندخل في الصفر، نهز هاد الغرزه من هنا ونهز نخرج البرا من الفوق هذا، وكنرد بالي مع الغرز اللي خاويين. هانتوما البنات بديت دير هاد الشيء ما نزيرش بزاف، ونهز هاد الخيط ونهز الغرزه ديالي والخيط اللي شاده في يدي هي 3 هنا. هانتوما البنات كندير لكم الخدمة تكون واضحة باش ما هانتي نشدو في الثوب، عاود نطلعو ونخدمو 3 الغرزات ديالنا بحال هكا. هانتوما. الناس ما فيها عيب، اللي ما فهمت شي حاجة تدخل عندي نشرح ليها، ماشي مشكل، مرحبا بكم. وشرح مبسط، ما كاينش شي حاجة زعما اللي غادي صعيبة. حنا خدمنا غرزه ديالنا، غادي نجيو عاوتاني هنايا الغرزه الاخرى ونخدمو، نخرجوا البرا من الفوق direct، الغرزه اللي en face معاها فوق، ونديرو هكا وندوزو الخيط من هاد الجهة. هي كتبان شوية صعيبة، ولكن ملي كتبدايها وتبداي تخدمي فيها تبارك الله سهلة ودغيا كتطلع، ما كتعطلش لك في يدك. هانتوما البنات، شد عاود في الخيط، عاود نخدم هنايا 1 2 3 4، 3 ديالنا، 4 نشدو في الثوب، نخدمو غرزه ديالنا الفوقانيه، وغادي نجيو عاوتاني نخدمو الغرزه ما قبل الاخيرة في الصفر، ولا وقيلا الغرزه الاخيرة بحال هكا. نطلع direct وندي يدي هكا، ما نزيرش، نحاول ما نزيرش الخيط. هانتوما البنات بحال هكا. هانتوما دابا حنا سالينا الخيط، هاد ال saumon ساليناه، عاود غنبداو نخدمو بالخيط الصفر. عاود اش غنديرو؟ غادي ندفنو هاد الخيط هذا، نحاولو نديرو غير القياس ديال 4 الغرزات، ندفنوه لتحت ونبداو نخدمو عاوتاني بالصفر. هانتوما البنات شتي كيفاش كطلع. يلا نتمنى لكم التوفيق، نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله، ونوريكم كيفاش جات الزواقه. البنات بعد ما خدمت ديال 3، خدمت واحد دابا واحد شوية ديال الرنده ديال 5، السبوله ديال على 5، ها هي كما كتشوفوا كتجي زوينة حتى هي. هنا كنخدموا حتى هنا، كنشدو في الثوب وكنخدموا واحد الغرزه وحده، جوج، 3، خدمنا 3، 4، ها 5 الغرزات. راه نفس الخدمة، غير هذه كتجي شوية عريضة باينة. كنشدو في الثوب، عاود ما نخدمو غير وحده، كنخدمو وحده ونخدمو جوج، وكنجيو لهنا عاود لتحت. هانتوما شوفوا البنات، هانتوما ها 1 2 3 4 هاد الخضر. دابا ها بين الخضر والموف كنجي كنركب البرا ونخرجها en face معها الفوق بحال هكا. هانتوما البنات ما نزيرش الخيط، نحاول ما نزيرش الخيط، ونجي لهنا ونهز الخيط ديالي ونهز الغرزه التحتانيه، عفوا. بحال هكا نخدم جوج الغرزات ديالي. هانتوما البنات انا خدمت دابا، هبطت ب5 الغرزات، غنشد في الثوب ونطلع عاوتاني نخدم 1 2 3 4 5. ونشد عاود في الثوب ونخدم 1 2 ونهبط. هنايا هانتوما البنات، ونخرج من الفوق en face مع الغرزه الفوقانيه الاخرى بحال هكا. ما نزيرش هانتوما البنات، شي بحال هكا بحال ال croisement. وكنجمع دوك ثلاثة الخيوط كلهم ونخدم الغرزه ديالي في وسط منهم ونهبط هنايا البنات بحال هكا كتجي. نتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. البنات ها هو الشكل النهائي ديال هذه ديال ثلاثة، شوفوا كيفاش كتجي. هانتوما البنات هذا الشكل النهائي ديالها، وهذه خمسة ها هو الشكل النهائي ديالها حتى هي. شوفوا كيفاش كتجي، هذه كتجي عريضة شوية على الاخرى تبارك الله، كتجي مبهجه غزاله ودغيا كتطلع، لا ديال خمسة ولا ديال ثلاثة دغيا كتطلع. نتمنى لكم التوفيق البنات، ديروا abonner باش يوصلكم الجديد، الله يسر لكم الامور، الله يوفقكم. نتلاقاو في حصة جديدة ان شاء الله.